اكبر مهرجان للمانجا في مصر، والمهرجان ده بيتعمل في السنه مره، كل حاجه فيه بتتعمل من المانجا حتى البيتزا. فتعالوا بقى احكي لكم على اليوم النهارده في مغامره جديده من نوعها. وبدانا اليوم بمزارع شجيع. اول حاجه بقى كانت العيش وهو بيتخبز. الممتع في الموضوع ان انت بتاخد العيش وبتخبزه بنفسك. وبعدها بقى بدانا نحضر الفطار، وعاوز اقول لكم انهم بيعملوا فطار فلاحي، يعني حرفيا زي ما الكتاب ما بيقول. تقريبا انا في حياتي مش هجرب فطار بالجمال ده. دي كانت شكل الصينيه اللي احنا حضرناها، وبدانا نتجمع بقى وناكل في عادات حلوه قوي على الارض. بس حقيقه انا كنت موهوم بالفطير بتاعهم. وكان في فقره لايف كده للسمسميه. احنا بعدها بقى الجوله كده في المزرعه علشان نشوف انواع المانجا المختلفه، والاصفر ده بيكون مستوي فتقدر تنزله من الشجره. فحقيقي الاجواء هناك كانت تحفه جدا. وقت الغدا بقى طلعنا على مطعم الفنار، من اشهر مطاعم السي فود اللي موجوده في الاسماعيليه، موجود على البحر، والمطعم هتلاقوه دايما زحمه. وبداتها بشرب السي فود خطيره جدا، ومعاها سمك مشوي وجمبري، وهتلاقوا كمان قعدات على البحر. وجربت كمان عندهم البيتزا مانجا بما انه مهرجان المانجا، بس بصراحه ما عجبنيش الاختراع ده قوي. وحليت بعدها بالترمسو مانجا، بس ده حقيقي عجبني. وختمناها بمكان جامد جدا كان نفسي اروح، وده البيت اللي عاش فيه ديليسيبس، وده معمول على الطراز الفرنسي. هتلاقوا بول موجود في النص، وحقيقي انبهرت بشكل وديزاين البيت. دي كانت شكل العربيات اللي بيستخدموها، فحقيقي كانت تجربه جامده جدا. منشن لاصحابكم واكتبوا لي في الكومنتات ترشيحات لاسامي مهرجانات تانية.